السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ قبل ما نبدأ خلونا نصلي على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن لي سبور. لي سبور اللي هي الرياضة. بنعبر عن ممارسة الألعاب الرياضية بثلاث طرق. أول طريقة jouer à بمعنى يلعب، faire du يمارس، واخر حاجة افعال الشعور والاحساس. نبدأ باول طريقة اللي هي jouer à. jouer à بمعنى يلعب، والآ دي بتضغم. يعني ايه بتضغم؟ يعني بتبقى U مع المفرد المذكر، وألا مع المفرد المؤنث، ال apostrophe مع المفرد المذكر والمؤنث المبدوء بمتحرك، و U مع الجمع. ناخد مثال: je joue au football. je joue au football يعني أنا بلعب كرة القدم. jouer اتصرفت مع جو بقت جو. au football الأو دي جت منين؟ مع الآ مدغمة مع أداة المعرفة لو، عشان الفوتبول مذكر، الآ واللو ادونا او. je joue au football. مثال تاني: il joue à la pétanque. il joue à la pétanque الآ اتضغمت مع اللا بتاعت pétanque à la pétanque. pétanque يعني الكرة الحديدية. ملحوظة بقى على jouer à. فعل jouer يأتي مع كل الرياضات التي يوجد بها كرة، وكذلك الرياضات الذهنية فقط. الرياضات الذهنية دي زي ايه؟ إيشيك، الشطرنج. ملحوظة على فعل jouer. فعل jouer à يمكن أن يأخذ حرف الجر دو، ولكن إذا جاء بعده آلة موسيقية. هو بياخد عامة حرف الجر بس لو جه بعديه آلة موسيقية هياخد حرف الجر دو، وهيكون بمعنى يعزف. مثال: je joue du piano. je joue du piano بمعنى أنا أعزف على البيانو. نيجي لتاني حاجة عندنا وهي faire du. faire du بمعنى يمارس، وطبعا الدو هنا زي الآ في jouer بتضغم. بتضغم ازاي؟ بتبقى دو مع المفرد المذكر، دو لا مع المفرد المؤنث، دو ال apostrophe مع المفرد المذكر والمؤنث المبدوء بمتحرك، ودي مع الجمع. ناخد أول مثال: je fais du tennis. je fais du tennis أنا أمارس التنس. زي ما قلنا الدو دي جت منين؟ في دو، والتنس مفرد مذكر ياخد لو، الدو مع اللو ادتنا دو. مثال تاني: tu fais de la boxe. tu fais de la boxe أنت تمارس الملاكمة. دو لا بوكس عشان البوكس رياضة مؤنثة، دو لا بوكس. مثال كمان: nous faisons de l'équitation. nous faisons نحن نمارس de l'équitation. équitation يعني الفروسية، مبدوءة بحرف متحرك فتاخد إلا apostrophe. nous faisons de l'équitation نحن نمارس رياضة الفروسية. نيجي لآخر طريقة واللي هي أفعال الشعور والإحساس، ودول 5 أفعال: aimer يحب، adorer يعشق، détester يكره، préférer يفضل، pratiquer يمارس. مثال: j'aime le karaté. j'aime le karaté يعني أنا أحب رياضة الكاراتيه. خلي بالك بقى، أفعال الشعور والإحساس بيجي وراهم أدوات المعرفة. إيه هي أدوات المعرفة دي؟ اللي هي اللو واللا، الأبوستروف واللي. اللو مع المفرد المذكر، اللا مع المفرد المؤنث، الأبوستروف مع المفرد المذكر والمؤنث المبدوء بمتحرك، واللي مع الجمع. مثال تاني: il adore le ski. il adore le ski يعني هو يعشق سكي، التزحلق على الجليد، رياضة مذكرة خدت اللو.
ما بحطش مع الأفعال دي أو دو، بياخدوا أدوات المعرفة على طول. مثال تالت: on pratique la pétanque يعني نحن نمارس الكرة الحديدية. nous préférons l'équitation. nous préférons l'équitation نحن نفضل الفروسية. équitation بدأ بحرف متحرك فخدت الأبوستروف. أول جملة: elle joue notre tennis. زي ما قلنا جواه بياخد حرف الجر أو دو. الدو مع الآلات الموسيقية. التنس مش آلة موسيقية، دي رياضة، ياخد حرف جر طب التنس مذكر ولا مؤنث؟ التنس مذكر، مع المذكر لو بتبقى او. المثال التاني: vous faites نقط دلتا بلان. vous faites نقط دلتا بلان، هم يمارسون رياضة الطيران الشراعي. هتبقى دو. تعالى تابعني في الانستجرام، هنزل صورة فيها الرياضات جميعها المذكرة والمؤنثة عشان ما تتلخبطش. يلا هسيب لكم الانستجرام في صندوق الوصف، تعالى تابعني فيه. الجملة الأخيرة: البراتيك نقط بادمنتون. بادمنتون يعني تنس الريشة. ولا دو ولا لو. براتيكي من أفعال الشعور والإحساس، بيجي وراها أدوات المعرفة، فاختار يا لو يا لا يا الأبوستروف يا لي. نشوف البادمنتون. بادمنتون يعني تنس الريشة، دي رياضة مذكرة ولا مؤنثة؟ مذكرة، يبقى هتاخد لو، عشان لو أداة معرفة للمفرد المذكر. وطبعا بقى ما تنساش لو عجبك الفيديو لايك شير سبسكرايب. أشوفكم في الحلقة التانية. au revoir.